Twerk it like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like. كتبرد ولا كتشمس دابا؟ حيت كاين البرد والشمس، انت اش كدير دابا؟ الصراحة انا كتسنى في الصديقة ديالك. هذاك الشيء اللي كاين، انا ما كنفكرش واش انا كنتبرد ولا كنتشمس. علاش كتكذب؟ كتكذب علاش تكذب؟ انتم في الجزائر شنو هما الانواع ديال الحوالي اللي عندكم؟ حنا عندنا حولي شعره صفر، عندنا حولي شعره rose. سير قول اعوذ بالله من الشر الرجيم، فضحتينا، الناس غيضحكوا علينا. كتعرف الحولي كتحل ليه بعدا سنانو، كتشوفوا سنان الحليب. كاينين الحوالي كيكونوا صغار وزوينين، كتهزو كضربوها من ديك التزليل. باش نقلبوا الحولي دابا، الحولي قدامنا نقلبوا ياك. كدير ليه ديك اللعيبة ديال طق طق طق، كتعرفوا حولي مليح وزوين. لا، البيت خبرة بصراحة. التحضيرات نفبطو، ايوا تمشيو الفندق ديال الحولي. لا، انت الحولي عندك classe كتحطيه في l'hôtel. لا اختي، تديروا فندق، تنكريو داك ليلة ولا ليلتين. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. كتفطر، كدوز العيد، كتصلي صلاة العيد، الوالد كيدير الطربوش العيباش. طربوش دارو. كان غيذبح الحولي كيدوزوها، كان غيذبح البقرة كيدوز الطاقية. لما كانش غيذبح ما كيدوزهاش، ما كيديرش الطربوش. بس البوط كيضرب لك الموس والجناب العيباش. ايه ده يا شيخ؟ ايه اللي بتعمل؟ ايه ده يا شيخ؟ صراحة عمري فكرت في نذبح. علاش؟ ما عرفتش والله ما عرفتش، ما كان نقدر نخاف ولا شي حاجة. كتخاف من الحولي؟ ما كنخافش انا، راه المشكلة عمري زعمت، خصني نزعم. شنو هي؟ عاودي عاودي. اش كديري انت البطانة بيني وبينك؟ اش كديري البطانة؟ انا هزا كنهبطها، كيدوز واحد كنعطيه 20، كنعطيها ليه كيعطيني 20 درهم كنضربها في جيبي. ما كطلعهاش الوالد؟ لا ما كنعطيهاش. راه شافك ما عمرو غيعطيك البطانة في الاخر. ايوا شتي انتم دابا عندكم تماره نهار العيد ومورا العيد. نهار العيد ثاني عيد وتشوط الراس. كتصوتي وكيبقى سبك داك الحولي مسكين ظريف وعينيه خضرين وزوين، تصوتي لي راسك. دابا انا العينين خضرين. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالها كده. تطلق معاهم ما كتقرب، اش كدير الحولي؟ شوط الريوس. كتضرب bricolé انت. bricolé نهار العيد ضروري. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. انا اي حاجة تناكل، ولكن اللي يعز عليا التقليه. دابا الشوا. دابا انت عشية العيد ما كاينش اللي كيهضر معاك. لا والو، ما occupé.